ملف الصحراء المغربية bye bye باذن الله. Alors قالنا عمر هلال بانه يامل انه في الذكرى 50 ديال المسيرة الخضراء هذا الملف هذا غادي يتحسن باذن الله. البارح جزائر اوجد روحك. البارح كان المبعوث الخاص ديال الامين العام للامم المتحدة والمبعوث اللي مكلف بالصحراء كانوا بجوج كيقدموا داك التقرير الشفوي ديالهم. بالمناسبه، تقرير شفوي ما لا يلزم احدا، ولكن كيوجدوا لمن القرار الحاسم ديال اكتوبر الجاي، اكتوبر 2025. وبالمناسبه، هادشي كله غيقول لك عادي، ولكن اللي ماشي عادي هو لما دخلت ميريكان، وميريكان بالمناسبة اش كدير؟ تدعم مغربية الصحراء. donc دابا ان شاء الله باذن الله من هنا لاكتوبر، اذا مشات الامور بخير وعلى خير، غيبقى الحل الوحيد والاوحد عند جميع الاطراف الحكم الذاتي تحت السيادة المغربيه، لان بزاف ديال